السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم الحد جيت للبراج واد المالح على الفيلو بيتوين الروك رايدر 520 اس. واه هي هذه كالعادة. شو الدنيا كي دايره؟ دابا هبطنا حدا السد ديال واد المالح، نديرو دويره نشوفو شنو كاين. جينا اليوم نبدلو الروتين ديال الخدمه، سيمانه كامله قعدنا اليوم غير الحد، اذا نبروفيتيو فيه.
اليوم جينا للبراج واد المالح. هذا هو المجمع ديال الماء فين كيتجمع. البلاصه الاولى اللي كنا فيها هي البراج. من هنا من كيمشي الماء للبراج. ماشي اليوم الناس خارجين بزاف، الدنيا عامره والجو زوين، كاين الشتا، كاين هاد الغيوم، جو زوين. هي قدام فين فيزي ما بين جوج الحبات، تما كاين واحد البلاصه كيلعبوا فيها بلي باراشوت من فوق الجبل، كيهبطوا بلي باراشوت كيركبوا فيهم الناس. عمري ما مشيت تما، ان شاء الله شي مره غادي نمشي. واعره كيبانوا لي باراشوت معنا، ما عرفتش واش كيبانوا في الليل ولا لا. تندير المود ديال سوبر فيو في الجو برو، ما كنزوميش. المنظر جد رائع وسط من النوار. شوف المنظر كي داير، راهي البحيرة، منظر جد رائع. ريحت نتفرح في هاد البلاصة. نهار سبحان الله زوين، نهار زوين. شوف المنظر كي داير. مازال تابعنا في الدار، مبقيتش هاد المنظر جميل. منظر جد رائع. منظر جد رائع. منظر جد رائع. ديالي مديرة براج الواد. انا عندي الفيلو منقدرش نخلي الفيلو ونمشي نطلع تما شنو كاين. رائع. هذا هو.
يوم الالوان هذا، من الاورانج للصفر لو جون. يوم الالوان، شوف تبارك الله. يوم الالوان. نهار زوين الصراحه. هذه هي اللي باغي ناخذ نشعل.